السلام عليكم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد حبيت ندير لكم برك فيديو درتو في بريزونطاسيون باوربوينت على كل حال فيديو كي كونسيرن البروبليم تاع لو بيدال بيش كاين دي فوا دي جون كي نوض طونوبيل لو تور مينوت الار بي ام يكون نورمال في المنوض عادي وكي يكسيليري ما تكسيليريش طونوبيل. نعلم لكم باللي في الاوبل الاسرا الماريفا في الكورسا في البيدال كاين كابتور داكسيليراسيون. لي جون كاع يقول لك بالك عندي بروبليم في البابيون. لا البابيون ما يخدمش مانويلمون يخدم دون فاسون الكتريك. وكي يكون عندك الار بي ام ما يطلعش ويهبط ولا سما فيكسو عادي تسمى ماشي البروبليم في البابيون. البروبليم راهو في لو بيدال. وباش تكونفيرمي اسكو لو بيدال اللي فيه البروبليم ولا من الكالكولاتور. دي فوا يكون البروبليم في الكالكولاتور سا ديبون شي واحد تخلو الماء تشمخ بالك طرطق له صرات وين فويت في الرادياتور تشوفاج ولا تخلو الماء ولا المهم ولا يكون عنده البروبليم في الميموار ولا في الفيزيبل. نعطيكم لي زيتاب اللي يكون كيفاش تريغليو هاد لو سوسي كومون ديتيكتي البروبليم. عندك هاد الكابتور بيدال داكسيلاسيون اوبل استرا ماريفا. هاد لانفورماسيون جبتها من واحد لو فوريم في الانترنت. هذا ça concerne beaucoup plus les codes P1122, P1120 et P1550. عندك لي زوتي اللي تخدم بهم. عندك لي كود ديالو راني قلتهم لكم. لا ديفيكولتي سي فاسيل. لو طون ماكسيموم ساعه باش تخدمو ماكسيموم. عندك لوتي ايكيبمون نيسيسار. واش عندك بيان سور عندك ان ملتيمتر pour la mesure de résistance de tension. هذه هي بيان سور. عندك تورنوفيس طوركس هاوليك كش جاي. عندك كان كليكات افيك اون بو دو ديس بور ديمونتي لا بيدال هاوليك الكليكات كيفاش جايه باينه. عندك تورنوفيس كروسيفور هاوليك كيفاش يجي. هذا هو الزوم اللي عندي. فيرا سودي بيان سور فيرا سودي. وعندك ريزيستانس 75 اوميغا وان فيل سولون لي ريزو اوبسيرفي. هادوما لي زوتي اللي تخدم بهم. نبداو بليطاب 1. ليطاب 1 قال لك اكسيدي او كونيكتور دو بيدال. تدخل داخل بيان سور كونيكتور. قال لك ديمونتي لا كاش كوبي الكونتاكت. بيان سور ما عندك حتى كونتاكت. انا جو بريفير نحي حتى نحي الكلي. ديمونتي لو كاش او نيفو دو بي au conducteur thorax de 20 هذاك. débrancher la fiche de capteur de la pédale d'accélérateur pour cela tirer le loquet rouge vers vous. قال تجبد هذا يتجبد كيما يتجبد لا سوند لامدا تجبدو و بليزيور برانسيب تاع لي فيش. لا فيش كوليس فيرلو تطلع دوكا هاي ليك لا فيش. نعاود نولي ليها باش نافيشيوها ميو. هكذا كيفاش جايه فيها سي زاكسي كيما نقول حنايا. عندك نجوزو ليطاب 2. ليطاب 2 قال لك تيستي لي فيش دو كونيكتور. لازم تشتيهم باش تعرف اسك البروبليم فريمون ريل البيدال ولا في لا ميموار. عندك كونتاكت كوبي. لازم الكونتاكت ما يكون كوبي بيان سور. ميزوري لا ريزيستانس افيك لو ملتيمتر. تحكم لو ملتيمتر مود اوميغا متر اونتر لا ماس دو فييكول. باغ اكزومبل قال لك دون لالوم سيغار تحط لا ماس في لالوم سيغار. اي لا بروش 5 قال لك لا كولور تكون اونتر لا دو كاب. لا كولور دو كاب تكون براون ولا بلون يعني سوا مارون سوا بيضاء. قال لك سا دوفري لازم تكون اونتر 0 و 1 اوميغا. ودير هاد ليطاب مع لا بروش 5 كي لا بروش 4 تسمى لا لين 5 اي لا لين 4. هاي كيفاش تكون هاوليك تبدا من الغوش لا دروات 0 1 2 3 4 5. هاو 4 وهاو 5. هاي اللي لا كولور تكون براون ولا بلو ولا بلون وكيف الاخرى. المهم من هاي كيفاش تحسب لو برانسيب كيفاش تحسب ديماري من الان ل 6 هاملي كيفاش. ومن بعد اذا لازم قال لك سا دوفري تاني تكون اونتر 0 و 1 اوميغا. هادي نحكوا في 5 و 4. ومن بعد دير لو كونتاكت. كي دير لو كونتاكت حتى يشعل لو تيموان صالين بلا ما تنوض الطوموبيل بيان سور. قال لك ميزوري Maintenant la tension avec le multimètre. قال لك مود طونسيون ديرو في المود طونسيون ماشي كيما الاولاني دير مود اوميغا متر. ديرو مود طونسيون
اونتر لا ماس اي لا بروش بيان سور. عندك لا بروش 1 اي لا بروش 2 واش تكون لا كولور تاعهم تكون ما بين سوا روج سوا بلون سا ديبون دا طوموبيل. قال لك il doit y avoir 5 فولت لازم تكون 5 فولت هذه هي لازم تكون فيها 5 فولت سوا في الان ولا دو لي دو. واش قال لك هنا في الفورم اللي دار لوبيراسيون وشفت انا لي ريبونس قالوا كاع نجحت لهم وما شاء الله. قال لك سي تو اي اوكي تما كاع كلش راهو تي انتاكت. واش خرجت في الاولى اونتر 0 1 و دوزيام 5 فولت. قال لك لو بروبليم فيان داير تما توا كالكولاتور تما يقدر يكون كالكولاتور موتور. قال لك سينو قال لك ني با لا بان دالي على ليطاب 3 فهمت. اذا كان شوف قال لك سي تو اوكي دو ماس تما هذيك الاولين لا ماس تكون ما بين 0 و 1 عادي ولا بروش تكون 1 2 تكون 5 فولت تاع لا طونسيون. قال لك البروبليم هنا فيان اير تسمى حاجه عندك بروبليم اير سواء الكالكولاتور موتور سواء فهمت. سينو جوز ليطاب 3 ليطاب 3 شنو هي هاي لك ليطاب 3. قال لك ديمونتي البيدال بيان سور تكوبي الكونتاكت ديمونتي البيدال عندك 3 يكرو كليكي ولومبو دو 10 عندك هنايا عندك 3 هاي لك 3 يكرو ولا الكوين. وكل كروسه كيفاش البرانسيب تاعها ولي بيدال لا سورتي عندك هاوليك او لي بيدال فيه 5 فيس 1 2 3 4 5 ديجا زوجا منحين. قال لك لا سورتي لوفرير 5 فيس كوليسيفون هكذا سي بون. كي تفتح البيدال هاو كيفاش من الداخل يكون بيدال 1 2 3 4 5 فيه سي ثاني فيه سي بروش فهمت. واش قال لك؟ قال لك فير ان بون اون فونكسيون دو بروبليم تسمى شغل كلي تلصق لين مع لين كيفاش هي. سي لو بروبليم ديتيكتي ايتاب 2 تسمى كونسان لو بين 1 و 2 اذا كان ما بين 1 و 2 ما فيهش لا طونسيون. قال لك سو دي بلو بروبرومون تسمى سو ديهم بيان دون فاسون بيان une résistance de 75 اللي قلت لكم عليها من قبل 75 اوميغا entre le pin 1 et 2. واذا كان البروبليم فيان دي ماس ما بين 4 و 5 قال لك سو دي انفيل اونتر لي بين سو دي انفيل ماشي لا ريزيستانس هنا هي سو دي انفيل اونتر لي بين 4 و 5. اذا كان قلنا ما بين 1 و 2 تسمى وين كان طونسيون سو دي اسمه ريزيستانس. واذا كان ما بين 4 و 5 دير لين خط كيما نقولوا فيل بيناتهم هذا ما كان. قال لك هنايا رومونتي تو ديماري لو فويون défaut moteur تسمى راح devrait s'atteindre tout de suite. C'est pas d'autres problèmes par ailleurs, pas besoin de passer à la manette. تسمى اذا ما كانش بروبليم واحد اخر بلا ما كان له تروح دير سكانر فهم. انا حبيت نزيد لكم برك هنا في هذه لا بريزونطاسيون حبيت نزيد لكم برك حاجه واحده اخرى اون استيوس. لاستيوس هي لو بيدال تاع كورسا. نحكي على الكورسا بيان سور بيدال تاع كورسا دي سي لو ميم مع لو فيات مع لا فيات ال 500 فيات ال 500 اللي داير لكم في كش دايره عليك اللي ما يعرفهاش فيات ال 500 هذيك سي لا ميم. لحقنا كيما نقولوا حنا نهايه الفيديو يعني جامري بيان دابوني à ma chaîne YouTube دادي اوبل. نشكركم على المتابعه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.